ماذا قال ستيفن فاندنبروك مدرب الوداد بعد الخسارة؟ الأهلي يحسم التعاقد مع صفقة عالمية جديدة. تعليق غير متوقع من مانويل جوزيه بعد فوز الأهلي. ولكن قبل بداية الفيديو لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس لتصلكم أخبار الأهلي فور نزولها. ونبدأ الفيديو بالصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال ستيفن فاندنبروك في المؤتمر الصحفي عقب المباراة: لعبنا ضد فريق جيد جدا، بيلعبوا كويس ومنظمين، عندهم مدافعين قادرين على إرسال التمريرات خلف دفاعنا، وهناك لاعب في وسط الملعب كان جيدا جدا أيضا. وواصل: الأهلي لديه مجموعة رائعة من اللاعبين ولا أستطيع أن أختار من هو اللاعب الأفضل من وجهة نظري، فالفريق بأكمله قدم مباراة رائعة. واختتم مدرب الوداد: هذا الفريق يلعب كرة قدم جيدة، ونعلم أنه لم يخسر في الدوري المصري هذا الموسم، ونتائج مدربه مارسيل كولر تتحدث عنه، لأنه فريق كبير ويملك قاعدة جماهيرية رائعة، ونحن نتطلع دائما لملاقاة الأفضل. الأهلي يحسم التعاقد مع صفقة عالمية جديدة. نجحت إدارة النادي الأهلي برئاسة محمود الخطيب في الدخول في مفاوضات مع النجم الإيفواري جان فيليب كاراسو مهاجم فريق سانت إتيان الفرنسي من أجل ضمه خلال فترة الميركاتو الصيفي. كما يرغب مارسيل كولر المدير الفني للفريق الأول لكرة القدم بالنادي الأهلي في حسم التعاقد مع مهاجم مميز جديد في الميركاتو الصيفي المقبل بعد تراجع مستوى مهاجمي المارد الأحمر. كما أشار أن أمير توفيق مدير التعاقدات بالنادي الأهلي نجح في إنهاء اتفاقه مع وكيل أعمال النجم الإيفواري في كل الأمور المالية وتفاصيل العقد، كما أنه وقع على عقود انضمامه إلى القلعة الحمراء. تعليق غير متوقع ومفاجئ من مانويل جوزيه بعد فوز الأهلي. قال مانويل جوزيه في تصريحات تلفزيونية: الأهلي امتاز بالثقة. الأهلي قدم رسالة قوية بانتصار على الفريق المصري واستحواذه على الكرة المصرية، أن البطل موجود. الأهلي لعب بتاريخه المر، لاحظت الانضباط التكتيكي في الهجوم وأداء مدافعي النادي الأهلي، وكان منظما جدا في الخروج بالكرة من الدفاع إلى الهجوم. وأكمل مانويل جوزيه بالأداء الرجولي لكل عناصر الفريق وروحهم العالية وإصرارهم على إحراز الفوز وشعورهم بالمسؤولية تجاه ناديهم وجماهيرهم وتقديرهم لقيمة تيشيرت الأهلي الذي يرتدونه. وأتم كما وجه مانويل جوزيه شكرا وتحية خاصة إلى جماهير الأهلي الوفية، سواء التي كانت في ملعب المباراة أو في كل أنحاء العالم. هذه الجماهير التي تقف دائما خلف ناديها هي من دعمت الفريق واللاعبين ومنحتهم الثقة والروح العالية، وزادت من الدوافع لديهم لتقديم أداء متميز وتحقيق نتيجة طيبة.